السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبسم الله الرحمن الرحيم. مبارك مقدما للشعب العراقي على فوزه لدولة عمان في هذه كأس خليجي 25. مبارك لكم، وننتظر اللحظات الأخيرة لمباراة كأس خليجي 25. عراق بالروح بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم. مبارك لكم على هذا الفوز. شكرا حبيبي، احنا نستاهل هذا الفوز، هذا الفوز نستاهله، بعرفنا واخذناه. الله ان شاء الله، شنو الفرحة اللي بداخلك؟ انا كلش فرحانه، صار لي شهر لحد دلوقتي عايشتها بسبب انتظر كاس الخليج. يا عراق. مبارك لكم جميعا. نفديك يا عراق، بالروح بالدم بديك يا عراق، بالروح. يسولف يسولف لك. سولف على الفرحة اللي مباراة كذا رائعة، شكرا للمنتخب العراقي والمنتخب العماني، مباراة أكثر من رائعة. نفديك يا عراق، عاش العراق. مبارك لكم جميعا. اول شيء نرحب بكم قناتكم الحلوة الموقره، نقول الف الف مبروك للعراق، هاي فرحه وان شاء الله تدوم هاي الفرحة، وابطال لاعبنا الابطال ما قصروا وفرحونا، ونقول لهم مبروك والف مبروك لنا وعلى الجميع. تستاهلون. انتم شو تتوقعون هاي الفرحة؟ والله فرحة كلش كبيرة ما توصف إن شاء الله، والحمد لله، والحمد لله صارت البطولة بالعراق لأن مبروك مبروك. الله يبارك فيك ان شاء الله. طبعا hard luck للجميع، يعني ما حد، كنا اخوان ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. العراق البطل يستاهل، يستاهل هذا العراق يستاهل، ذول سود الرافدين، ذول ابطال. مبارك لكم، مبارك لكم. انا عمي ابطال، عاشتكم. سولف سولف سولف. مبروك فوز العراق، والله يرحم الشهداء الراحة. الله يرحمهم، الله يرحمهم. نبارك للشعب العراقي، نبارك للمنتخب، نبارك للأمة الإسلامية. ألف مبروك. شيل يا زين جلال شيل. يلا بالروح. بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق. يقول تعال سولف. هنا هنا هنا. يا ابو سعد، يا ابو سعد، تريد سبعة لو بعد. ألف مبروك للشعب العراقي. كاس الخليج ورئيس كاس الخليج. تعال سولف دقيقة، افتح لنا مجال سولف. شو اسولف لك خالي، فايزين احنا. مبروك لكم، فرحتك بداخلك شو توصف لك؟ ما توصف خاله، اول مرة فايزين من 2007. مبارك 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 حبيبي لكم. ورئيس كاس خليج. ورش كان خليجي ما يفهم العراق. مبروك. الخليج جبنا دك كله فوز، ما خسرنا. مثل ما قاعد نشوف الفرحة العراقية لا توصف، وهتافات عراقية ناشدة من محافظة البصرة إلى هنا. يأتي كأس الخليج إلى بغداد، نحتفل بفوز الخليج. مبارك لكم دولة العراق، نسمع هتافاتكم. شيل يا طويل العمر شيل. جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه. يعني بشعور الاجواء الحلوة وشعور الفرحة الكبيرة بقلوب العراقيين. إن شاء الله بعد أكثر وأكثر. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله على كاس اسيا. ان شاء الله. الشهداء اللي راحوا رحمة الله على خلود روحهم. على ارواح في هذا الشهداء، اليوم. الله يرحمهم ان شاء نسمع الله. هتافات كلش قوية بعد أكثر. مثل ما قاعد نشوف هتافات العراقيين مستمرين بفرحة الفوز. مبارك لكم، مبارك، هنيئا لدولة العراق وهنيئا للشعب العراقي على هذه الفوزة العراقية. مبارك لكم، إن شاء الله إن شاء الله الأكثر تصاعدا. مبارك لكم جميعا. هتافاتكم بعد، هتافاتكم أعلى. هلا عليهم، هلا عليهم، هلا هلا عليهم، هلا عراق بعد بحيلة، هلا عليهم، هلا عراق بعد بحيلة، هلا عليهم، هلا. حالك الإبداع. والله اتمنى دائما الشعب العراقي عليه الفرحة. شنو شعوركم اثناء الفوز؟ اول فرحه للعراق ان شاء الله، اول فرحه واخير فرحه مصر ان شاء الله بعد كل الفرحات. اتمنى دائما يسوون بطولات نسمع داخل البحر. نقول مبروك للشعب العراقي إيه. ومبروك هاي الفرحة، بارك الله. والله يرحم شهداء الناصرية. الله يرحمهم. والله ومبروك للشعب العراقي. الله يرحم الشهداء اللي راحوا. تعال منا منا منا، دير وجهك هيك، دير وجهك، اي سولف. ألف ألف مبروك. هنا باوع، اي. ألف مبروك للمنتخب العراقي لحصوله بطولة خليجي 25، ونهنئ جميع العراقيين بهذا الفوز. مبارك لكم. هذا توصل الشعب العراقي. والله الحمد لله والشكر، المنتخب ما قصر، وهاي الفرحة إن شاء الله علينا وعلى أهلنا وعلى العراقيين كليتهم، ونسأل الله بس يشافينا الشر، ويعني شوية الإطلاقات النارية. طبعا فوز هذا للعالم كليته، مو بس للشعب العراقي، والحمد لله والشكر كان فوز ساحق، ونسأل الله كل التوفيق للشعب العراقي. ان شاء الله. فرحة ما تنوصف صراحة، فرحة فرحونا كلش، مباراة نار نار صراحة، بس الحمد لله والشكر مرت على خير. ان شاء الله، ان شاء الله. طبعا والله فرحه ما تنوصف ابدا، لانه يعني صار هواية ما فرحانين هيك فرحه، ان شاء الله دوم الافراح. والله احنا كلش فرحانين بفوز المنتخب العراقي، واحنا اني كمشجع جاي من محافظه دهوك. كردي؟ نعم كردي، وجاي. خير. سرچاڤا برا، يا هلا، سرسري من برا سرچاڤا. فرحتك شيء؟ والله از قال لك كيف خوش بو مجبر فريق ما عراقي، اري والله قال لك خوش. زور خوش. اري والله العراقيين ابدعوا اليوم. كم فرحتك؟ والله فرحه ما توصف ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله دائما هاي الافراح تكون على جميع العراقيين ان شاء الله. فرحه توصف من داخلك. والله احنا نقول الشعب العراقي، اللهم صل على محمد وعلى الشعب العراقي، ان شاء الله فرحان، وان شاء الله واللواعيب ما قصروا، والمنتخب ان شاء الله، ونريد من السيد الله يحفظه رئيس الوزراء يكرمهم اللواعيب وتعبوا ان شاء الله. ان شاء الله. وندعي من الشعب العراقي الله يفرح الشعب العراقي كله، وان شاء الله فرحه عراقية ان شاء الله. ان شاء الله. انت شنو تصف فرحه الداخل؟ والله احنا نريد رئيس الوزراء ان شاء الله يكرم اللواعيب، كل واحد سيارة وجكساره ولكزه ان شاء الله. رحم الله والديك. يابا. بالدم نفديك يا عراق، الروح بالدم نفديك يا عراق، الروح بالدم نفديك يا عراق، اللهم صل على محمد. مبارك لكم. يناشدون المواطنين العراقيين، يناشدون بكأس خليجي 25. حجي الكاميرا، حجي حجي بوجهك. مبارك لكم، ان شاء الله الفوز مستمر. عمالي وينه؟ ختامنا لهذا اليوم، مبارك الشعب العراقي، ونصل الى هنا ختام حلقتنا اليوم. مبارك لكأس خليجي 25، مبارك لدولة العراق، ومبارك لجميع العرب وكل الدول. ان شاء الله الفوز مستمر لدولة العراق، مبارك لكم هنيئا. نسمع هتافاتكم ونختم الحلقة. منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد. شكرا لكم جزيلا احبتي، ختام حلقتنا لهذا اليوم، وفي امان الله. عالمية عالمية عالمية، البصرة صارت عالمية.